أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحصة غادي نطرقوا لأول درس فيما يخص درس الفيزياء الخاص بمستوى ثانية بكالوريا هي فرنسي. Le chapitre 1 c'est ce qu'on appelle les ondes mécaniques progressives ما يسمى بالموجات الميكانيكية المتوالية. Premièrement, notion de perturbation. غادي نحاولوا نعرفوا ما معنى la perturbation. Une perturbation est une modification locale et temporaire d'une propriété ou des propriétés d'un milieu. La perturbation هو التشويه. تشويه خاص بتحولات محلية أو ما يسمى بلحظية الخاصة بمجموعة من الخاصيات الخاصة بالوسط. 1. Définition d'une onde mécanique progressive. On appelle onde mécanique le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu élastique sans transport de matière mais avec transport d'énergie. إذا كما تلاحظوا هنا موجة ميكانيكية هي عملية أو ما يسمى بعملية تمدد أو انتشار خاص بتشوه في وسط دون انتقال المادة بينما تنتقل الطاقة. Une onde mécanique se propage à partir de la source dans toutes les directions qui lui sont offertes. إذن الموجة الميكانيكية تنتشر انطلاقا من منبع، يعني خصنا ندير واحد المنبع باش تقدر تنتشر لنا واحد الموجة ميكانيكية في جميع الاتجاهات بطبيعة الحال. 1. 2. Différents types d'ondes mécaniques progressives. غادي نحاولوا نعطيو مختلف أنواع الموجات الميكانيكية المتوالية. كاين ما يسمى بأوند ترانسفيرسال أو ما يسمى بموجة مستعرضة. Une onde est dite transversale quand la direction de la perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation. إذا ملي كنتكلموا على موجات مستعرضة وبيان سكون ابيل اون ترانسفيرسال هو منحى أو ما يسمى باتجاه التشويه غادي يكون متعامد مع اتجاه الانتشار. غادي نشوفوا على سبيل المثال onde le long d'une corde أو ما يسمى موجة عبر حبل. كتلاحظوا هنا المنحى ديال الانتشار هنا وبيان سكون ابيل لو سونس دو بروباغاسيون كيكون أفقي بينما منحى التشويه كيكون عمودي. كتلاحظوا باللي المنحنيين متعامدان. وهناك مثال آخر onde à la surface de l'eau يعني موجة انتشار على سطح الماء كما تلاحظوا بحال الموجات ديال البحر كتكون الموجة ديال المنحى ديال الانتشار عمودي مع المنحى ديال التشويه. وكاين نوع آخر يسمى بأوند لونجيتيدينال أو ما يسمى بموجة طولية. Une onde est dite longitudinale quand la direction de la perturbation est parallèle à la direction de propagation. إذا هنا العكس ديال الموجات المستعرضة. الموجات الطولية كيكون الاتجاه الانتشار والاتجاه التشويه يكونوا متوازيين. غادي نعطيو مثال onde dans un ressort. بحال إلا خدينا مثلا واحد النبيض، لاحظوا ملي غادي نضغطوا على النبيض يتشوه في المنحى ديال الانتشار ديال الموجة. وكما تلاحظوا هنا هي لو سونس دو بروباغاسيون، منحى الانتشار هنا أفقي ومنحى التشويه كذلك أفقي. دونك المنحنيين متوازيين عكس الموجة المستعرضة. وكاينه لي زوند سونور اللي غادي نشتغل عليهم بزاف ما يسمى بالموجات الصوتية. الموجات الصوتية كذلك المنحى ديال الانتشار موازي لمنحى التشويه. مزيان. لو سون غادي نعرفوا ما معنى الصوت. لو سون est une onde mécanique longitudinale se propageant dans les milieux matériels élastiques solide liquide ou gazeux. إذا كما تلاحظوا الصوت عبارة عن موجات ميكانيكية طولية تنتشر في أوساط مادية. تقدر تكون هذا الوسط يكون solide أو liquide ou bien gazeux.
propriété générale des ondes. غادي نحاولوا نعطوا بعض الخاصيات العامة للموجات. Une perturbation se propage à partir de la source dans toutes les directions qui lui sont offertes. Dans les exemples ci-dessus, nous avons vu qu'il existait des ondes à 1, 2 ou 3 dimensions. Donc هنا فيما يخص التشوهات تكون انطلاقا من المنبع في جميع الاتجاهات، وتقدر تكون في وسط أحادي البعد، ثنائي البعد أو ثلاثي البعد. Deux ondes peuvent se croiser sans se perturber. يقدر مثلا ناخذ جوج ديال الموجات في منحنيان متعاكسان يقدروا يتلاقاو بلا ما يتشوهوا. Troisièmement, vitesse de propagation d'une onde. دابا مادام ان هناك انتشار موجات غادي تكون حركه ديال موجات، وبالتالي غادي نتكلموا على السرعه ديال الموجه. La définition: la vitesse v d'une onde progressive dans un milieu monodimensionnel est définie par la relation suivante. كما تلاحظوا ان السرعه التعبير ديالها ما يتغيرش، شفنا السنه الماضيه هي t المسافه المقطوعه خلال نفس المده الزمنيه التي تم قطع هذه المسافه. في الوحده العالميه ما تتغيرش، غادي تبقى المسافه بالمتر، الزمن بالسكوند، والسرعه بالمتر بار سكوند. Comme vous voyez ici, d c'est la distance parcourue par l'onde pendant la durée delta t كما سبقنا اشرنا. غير هنا واحد الملاحظه، بدل باش نسميوها سرعه الانتشار غادي نبقاو نسميوها لا سيليريتي. لا سيليريتي هي نفسها سي لا فيتاس. La célérité v d'une onde se propageant sur une corde dépend de sa tension F et de sa masse linéique mu. دونك هنا غادي تلاحظوا باللي كاين علاقه اخرى خاصه بالسرعه. السرعه كذلك يقدر نعطيو التعبير ديالها ب T اللي هي توتر الحبل، ce qu'on appelle la tension de la corde، mu كنسميوها la masse linéique de la corde. توتر كيكون بنيوتن، لا ماس لينيك كتكون بالكيلوغرام بار متر، وبطبيعة الحال السرعة دائما كتلقى متر بار سكوند. وشنو هي sa masse linéique؟ سي لا ماس دو لا كورد سور لا لونغور دو لا كورد. يعني غادي ناخدو لا كورد كاملة نوزنوها، غادي نشوفو الكتلة ديالها هي ام، ونعبرو الطول ديالها هو ان، وغادي تكون عندنا القيمة ديال لا ماس لينيك. الأمور نظن بسيطة جدا. L'influence du milieu de propagation يعني تأثير وسط الانتشار. La rigidité du milieu. Plus le milieu est rigide, plus sera sa célérité grande. Il diminue au contraire lorsque l'élasticité du milieu augmente. T augmente, V augmente. كما تلاحظوا من خلال العلاقة غادي يبان لكم بأن السرعة تناسبية مع التوتر، إذا فوقاش ما كان التوتر أكبر تكون السرعة أكبر، وبالتالي العكس، التوتر نقص السرعة غادي تنقص. L'inertie du milieu. Plus l'inertie du milieu est grande, plus la célérité de l'onde se propageant dans un milieu est faible. Donc هنا la célérité كما تلاحظوا هنا، يعني فوقاش ما كانت لا ماس لينيك كبيرة فوقاش ما لا فيتاس غادي تهبط. لماذا؟ لأن إلا شفنا العلاقة السابقة مي اي انفيرسومون بروبورسيونيل à la vitesse. دونك يعني كيتمشاو بالعكس، لا فيتاس كتنقص إلا كانت مي أكبر، والعكس كذلك. La remarque: la vitesse d'une onde mécanique ne dépend que du milieu de propagation et de son état physique. دونك السرعة ديال الموجات الميكانيكية تتعلق فقط بوسط الانتشار، وتتعلق كذلك بالحالة الفيزيائية. يعني من نقولوا الحالة الفيزيائية حنا نقولوا لا تمبيراتور، حنا نقولوا لا تونسيون دو لا كور، لا ريجيديتي اكسيتيرا. وهادو بطبيعة الحال عندهم علاقة مباشرة بالتعبير ديال السرعة. دابا غادي نشوفوا الفقرة الرابعة، لو روتار تومبورير. لو روتار تومبورير دونك غادي ناخذو على سبيل المثال لنا واحد لا سورس كتخلق لنا واحد
التشويه. مثلا غادي ناخذ النقطة M تنتمي إلى نقطة التشويه خلال المدة T. هذا التشويه غادي ينتشر عبر الحبل في واحد اللحظة T زائد واحد المدة زمنية طو. هذيك النقطة غادي تنتقل للنقطة امبريم. متفقين؟ دونك هذيك طو غادي نسميوها ما يسمى بالتأخر الزمني، لو روتار تومبورير. دونك هنا on considère، دونك غادي نحاول نقرا عليكم من جديد. On considère une onde progressive se propageant sans amortissement. حنا ما كنتكلموش على les amortissements pour éviter beaucoup de choses. Le mouvement du point M' reproduit le mouvement du point M, mais avec un décalage dans le temps au retard taux exprimé par la relation. كما قلت لكم قبيلات، نفس التشويه اللي غادي يوصل للنقطة M غادي يوصل للنقطة M'، مي خلال تأخر زمني طو، يعني من بعد واحد المدة طو. إذن هاد الطو وشنو هي؟ غادي نشدو المسافة المقطوعة ما بين M'، ونقسموها على السرعة ديال الانتشار. فوالا، بطبيعة الحال la distance M'' est exprimée en mètres, la vitesse c'est mètres par seconde, automatiquement taux est exprimé en secondes dans le système international. D'abord, غادي نشوفوا ما يسمى l'élongation du point M' à l'instant T' est identique à celle qu'avait le point M à la date T. Donc T' bien sûr égale à T plus taux. Donc هاد l'élongation هو الارتفاع. مثلا كتلاحظوا بلي الارتفاع في النقطة M هو نفسه في النقطة M'. وشنو هو؟ خلال الفرق كتحافظ على نفس الارتفاع. دونك لا رولاسيون، دونك غير بالنسبة لهاد الارتفاع لا رولاسيون غادي نسميوها l'élongation ou bien نسميوها l'amplitude du point M à l'instant T noté YM de T. وبالنسبة للنقطة M' c'est YM' T'. Donc هنا ils ont la même élongation ou bien la même amplitude. Donc YM' à l'instant T' c'est le même que Y à l'instant T' moins 2. Donc هذه هي العلاقة اللي غادي نعرفوها.